عليكم بايلاسان، سلام. ايا روحوا تلقطوا. اليوم عندنا ليكم une très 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 belle surprise، ما تراطيوش، c'est vraiment une occasion شابه بزاف. اللي حب يدير l'affaire اليوم، اللي حب يدير l'affaire يقعد معنا. راكو تشوفوا هذا ال mini hachoir كامل نعرفوه وكامل نحبوه وكامل يصلح لنا في الكوزينة. انا راح ندير لكم عليه une démonstration، نورو لكم كاع واش تقدروا تخدموا به. Alors اقعدوا معنا، la démonstration نديروها مع يسرا ان شاء الله juste après ما نشوفوا lave-vaisselle LG. دوك نوريكم lave-vaisselle LG في la boutique كنزي الزوجة كيفاش يخدم، واش فيه lave-vaisselle، les programmes تاوعو علاش يصلحوا. Alors اقعدوا معنا. وفيما يخص هذا الغوبو ان شاء الله حتكون كاينه une démonstration مع يسرا. الغوبو هذا يصلح بزاف في الكوزينة وراهو معروف بزاف ثانيكس، très pratique، صغير نجبدوه بالعجز، robuste صحيح، نرحو به شحال من حاجة عاصية ولا خفيفة كيما نحبو، ونقدروا نديرو به بزاف حاجات واحد اخرين دوك نورو لكم. محمد عبدو سلام خويا. محمد عبدو ريح معنا ما تراطيش، vraiment surprise شابه بزاف. نستناكم شوية تتلقطوا برك، نروحوا la première boutique ندير لكم démonstration على lave-vaisselle LG اللي كاع دومونديتوها، نشعلها لكم نوريكم كل programme كيفاش يخدم، كيفاش ديروا le sel، لاش يصلحوا chaque programme، علاش يخرجوا مضبين من ذاك يخرجوا ماشي مضبين. دوك نهضر لكم على كاع l'outil Ascam. يسرا tu es demandée، يسرا يتحوس عليك l'outil Ascam. تدخل لكم يسرا، قعدوا هنا ما تروحوش، la surprise vraiment حتدهشكم. Oiseau blanc le prix، Oiseau blanc اقعدي معانا. هو le prix initial تاع الغوبو هذا ب 600000، 6000 دينار le prix initial تاعو، le prix de vente normal. Mais حنديرو لكم une vente flash، prix يهبل spécial اللي راهم يتبعونا في ال live اليوم. جماعة واحد يجوز عندنا la commande pendant la démonstration تاع يسرا يديه بسومه خلاف. Alors قعدوا معنا باش تعرفوا السومه اللي راح نديروها لكم spécial متتبعين تاع ال live تاعنا. اي quantité صغيرة بزاف، راح نخصصوا 10 pièces، les 10 premières ventes بسومه تهبل. هاي la référence تاع le robot، تحبوا تروحوا تشوفوا sur internet شحال راهو يدير ailleurs، شوفوا كاع اللي يبيعوه شحال راهم يبروبوزيو فيه، وتبعونا تعرفوا السومه اللي راح نمدوها لكم pendant le live. يقدروا يبروفيتيو من la vente flash هذه كاع راهم يتبعونا في ال live هذايا، mais لازم يجوزوا la commande en direct. عندنا les 10 premières commandes يدوها ب le prix تاع la vente flash. اقعدوا معنا، le prix نمدوه لكم juste après la démonstration اللي راني حنديرها لكم pour le lave-vaisselle LG. نور الايمان مساء الخير اختي. سيها مايا سلام ورحمة الله، قاعدي معنا سيها مايا ما تراطيش. Alors فتيحه يهبل يهبل تاع الصح، فتيحه يصلح شحال من حاجة نروحو فيه absolument tout. دوك نديرو لكم la démonstration مع يسرا juste après ما ندير لكم la démonstration على lave-vaisselle LG. اقعدوا معنا parce que ال robot هذا حنديرو لكم فيه un prix spécial اللي راهم يتبعون فينا في ال live. عندنا les 10 premières pièces، les 10 premières commandes يدوه بسومه خلاف. هاي la référence تاعو اللي يحب يروح il se renseigne sur internet، MMR 08 R2. C'est le produit original, fabrication européenne, destiné au marché européen, avec garantie Bosch. يا الخوا Bosch, c'est une très très grande marque. يصلح لشحال من حاجة. دوك ندير لكم la démonstration مع يسرا، راهي وجدت لكم vraiment هنايا un plateau شباب بزاف، ها هي بالطابليه تاع شغل وكامل. Donc voilà اقعدوا معنا برك. نعم يسرا، يطلعوا لنا برك les vues، طلعوا لنا les vues، faites profiter un maximum de personnes وكونوا شاطرين pendant le live pour les commandes، كونوا شاطرين parce que celui qui commande le premier aura droit le premier. واش ديروا؟ Vous allez pouvoir passer commande pendant le live وباش تريكوبيرو le robot تاعكم عندكم maximum الاثنين الجاية، maximum lundi prochain. تقدروا تكومونديو par téléphone، عيطوا لنا pendant le live لازم. عندنا 10 pièces حنخصصوهم نديرو فيهم un prix. Choc, vraiment un prix choc, je le dis. قعدوا معنا. Le prix initial تاعو il est à 6000 دينار. هاي la référence تاعو MMR 08 R2. روحوا تشوفوا les prix تاعو شحال راهم دوكا، وقعدوا معنا باش نعطوا لكم le prix spécial تاع ال live juste après ما ندير لكم la démonstration تاع lave-vaisselle LG اللي وجدتها لكم في la deuxième boutique. قعدوا معنا، دوك نديكم la deuxième boutique باش نوري لكم lave-vaisselle LG. وين هذيك lave-vaisselle LG؟ خيرتها لكم LG، la dernière technologie، QuadriWash. Alors هنا نزيدو ناكدو رانا مقابلين المحكمة تاع بليده. هاي المحكمة مسميها المجلس. حنا رانا هنا pour la première boutique. هاي ليك، هاي la première boutique و la deuxième boutique juste à côté. À chaque fois نزيدو ناكدو على هاد le détail. هاي تقول لنا نور الدين صبرو انا شريتو، هايل سوا سوا. Effectivement، بصحة ولهنا، c'est un robot اللي يصلح بزاف. هاي ليك la deuxième boutique تاعنا juste à côté. تخرجوا من وحده تدخلوا في الاخرى. انا واش programmيت لكم هنايا؟ Programmيت démonstration على lave-vaisselle LG. Demandوها لنا بزاف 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 بزاف. واش درت انا؟ هاي لك، شوف، خرجتها من مضربها، ديتها هنا، branchيتها باش ندير لكم عليها la démonstration، باش تشوفوا la machine كي تشعل و les programmes تاعها كاع كيفاش يصلحوا، كيفاش تmanipulيوها. فيها des raccourcis، فيها des boutons يتcliquاو deux fois، فيها des réglages يندارو. Donc هاي ليك وراهي. ريم، s'il te plaît، اروحي عاونيني. نجيبو ريما تعاوني ومنها زكي سولو. ما شاء الله، استقبال في القمه واسوام. لازم نقرا ال commentaire تاعك، يطلع ال moral. وراه واسوام ما شاء الله. شتي روحك تكليكي فيهم. اسوام ما شاء الله تبارك الله. الله يسلمك، الله يبارك فيك، ومرحبا بك خويا زكي، وقت ما يساعدك الحال رانا هنا. Alors شوفوا، دوك ريما برك تعاوني، تشد لي la caméra تبان لي. حنبينك انتيا قبيلة في وجهك. تشد لي la caméra هكا، انا باش نفهمكم هنا ال LG هذه كيفاش تخدم. شوفوا واش فيها. فيها deux parties، فيها la partie هذه الاولى فيها l'afficheur بيناتهم، وفيها la partie الزوجه. La partie الاولى c'est les programmes initiaux، معناتها les programmes de base اللي la machine مprogrammيتهم déjà. وشنو هما les programmes de base؟ Programme automatique، دوك نفهمكم كل واحد لاش يصلح. Programme automatique، programme intensif، programme délicat، programme économique، turbo، وهذا le programme تاع la connexion، هنا وين تchargيو des programmes جدد، parce que فيها la possibilité انكم تزيدوا des programmes جدد. عندنا هنا l'afficheur، عندنا هنا هاد les quatre indicateurs. هاد l'indicateur يشعل كي يكون خاصنا لماع، دوك نلحقوا اللماع نفهمكم شنو هو اللماع. هاد l'indicateur يشعل كي تكون la machine مسحقيه انها تتنقى. هاد l'indicateur، ال cadenas هادي تشعل كي نverrouillيو les touches، parce que فيها واحد la sécurité، كي تكون مprogrammيا تverrouiller les touches، باش الا جا un enfant ولا انت juste قستيها ولا ما يبدلكش ال programme، يمشي هو هو. عندنا هاد le S يindiquينا le manque تاع le sel régénérateur، le sel اللي chaque lave-vaisselle تحقو، ماشي الملح تاع الطياب، ملح sel régénérant. دوك نفهمكم شنو هو le sel ولاش يصلح. سلمي على ريما، حنقاطعها باش نقرا. سلمي على ريما. راحي. يسلمك يبلغ. ورجعي السلام. ها هم عندنا هاد les six programmes اللي ما بعد l'afficheur، c'est les programmes extra. واش معناتها les programmes extra؟ معناتها c'est des programmes اللي نactivيوهم زيادة على le programme واش يعطينا les étapes. كل programme هذا فيه les étapes، هنا نقدروا نزيدوا حاجة زياده، donc نmanipulيوه كيما نحبوا، نزيدوا في la puissance تاع الماء، نزيدوا في الوقت، نقصوا في الوقت، نزيدوا ال séchage، نقصوا ال séchage. هذوما كاع نقدروا نgérيوهم هنايا. هاي الحاجة شابه في lave-vaisselle LG، نتوما تgérيو ال programme تاعكم كيما تحبوا، ما تimposيش عليكم programme واحد هذاك هو شئت ام ابيت. لا لا، يعطيك le programme ويعطيك la possibilité تعاود تrégler كيما تحب. هاهي comment l'appareil se présente: six programmes initiaux، l'afficheur و six programmes extra اللي حنا نزيدوهم. دوكا هاد les programmes كل واحد واش فيه ولاش يصلحوا، دوك نentamيوهم. اول حاجه، قبل ما تروحوا تprogrammيو la machine تاعكم، واش نديرو؟ هاكو شريتوها جديده، ما تروحوش directement تخيروا ال programme وتشعلوها. لا لا، عندنا des étapes à faire. اول حاجة واش نديرو؟ نحو هاد les emballages، نحوهم كاع تيك، نحو كاع هاد الشكاير، السكوتش، نحو كامل هادوك. ومن بعد qu'est-ce qu'on fait؟ نحي برك هذه السلة باش نفهمكم à l'aise. هاي لك، عندنا هذا le compartiment، هذا ال bouchon هنا يتحل هنا. نرفدو هذا اللمبوط هاوليك، نحطوها هنا. بلاش يصلح هذا le compartiment؟ نحطو فيه واش قلت لكم، le sel régénérateur. Le sel régénérateur، هذا le sel يجي واش يدير لنا؟ يحدد لنا le taux de calcaire، شحال الماء فيه ال calcaire، باش ينقص لنا من ذاك ال calcaire، باش ينقص لنا من ذاك ال calcaire اللي في الماء. Parce que علاش؟ لو كان نخلو الماء تاعنا بال calcaire تاعو بالمطول، يبوشي لنا كاع هاد les jets d'eau، يبوشي كاع l'arrivée تاع الماء، تولي الماشينه كاع ما تخدمش مليح و la puissance تاع الماء تاعها تنقص، بالمطول تفسد. نعمرو هنا 1 كيلو تاع هذاك الملح اللي نقول لكم عليه، le sel régénérateur. نديرو هنا 1 كيلو، ومن بعد كي نعمرو الكيلو تاع الماء، نعمرو، نتاكدوا الكيلو تاع le sel، نتاكدوا بلي تعمر، نزيدو نكبو معاه شوية ماء باش هذاك le sel يتحلل مع روحو، ونغلقو هنا le compartiment. ها نغلقناه. واش عندنا ثاني في la machine؟ Bon، عندنا هاد les jets d'eau تاعها، عندنا le filtre. هاد le filtre لازم يتنقى après quelques utilisations، يتنقى، ما نخلوش حتى يتعمر كاع الوسخ، يولي الماء اللي يدور داخل la machine، الماء اللي يدور يولي خامج. وعلاش؟ Parce que ال filtre راهو خامج. Donc لازم نقوه régulièrement après quelques utilisations. ولا عرفنا روحنا درنا غسيل تاع ماعن مسخن بزاف، ولا فيهم سبك بزاف، ولا فيهم الوسخ سايد شاد فيهم بزاف، نقوه juste après. عندنا هاد le filtre يتشيت، هذا يتشيت، والداخل، s'il te plaît ريما، داخل هنا نضربو طله، نشوفو كش ما حاجة راهي طايحه، راهي حاصله ولا، باش voilà باش ما تبوشيناش l'évacuation، باش ما يصراش ce qu'on appelle le retour. بزاف يقولوا لنا الماشينه ماهيش t'évacuer، ماهيش تخرج الماء. يخلو هذا يتعمر، donc الماء ما يوليش يقدر يجوز. يا منا t'évacuer la machine، الماء ما يوليش يقدر يجوز. هذا le filtre باش كي يجوز الماء تاع l'évacuation ما يخليش الوسخ هذاك يجوز. Mais الا خليتيه مبوشي يولي ما يصلح لوالو. Donc il faut le nettoyer régulièrement. هذا الفلتر il est très important pour avoir un résultat شباب في الغسيل تاع الماعن. عندنا هادو ما اسمهم les jets d'eau. La particularité تاع lave-vaisselle LG QuadDewash، j'insiste، تاع la dernière technologie، كيما هذا l'appareil هاو راهو QuadDewash. واش يحب يقول؟ Deux bras croisés. Les autres machines تضرب عليهم طلات، c'est bon، واحد برك، جهة واحدة هكا، bras واحد. هنا عندنا deux bras croisés plus هاد le bras، شوفوا يتنكلينا، يروح هاك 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 هاك، يخبط الماء هاك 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 هاك، vraiment يخبط كاع الجوايه بالماء. هاد le bras QuadDewash. وعندنا le bras supérieur، وريلي شنو لي هنايا le bras supérieur. كاع يشكروا فيك. يسلمك. Le bras supérieur شوفوا جاي doublé، عندكم صف تاع les jets d'eau هنا وصف تاع les jets d'eau هنا، ماشي غير في الوسط. Voilà، ماشي غير في الوسط. Donc عندنا زوج صفوف تاع les jets d'eau، donc le nombre de jets d'eau il est plus important و la pression تاع الماء تكون plus importante، donc الغسيل يكون meilleur. هاوليك. وعندنا la douchette. هاد la douchette c'est des jets d'eau ثانيك يجوا من الفوق، يحبطوا الماء هكا. Donc هذا يحبط الماء هكا، هذا يطلع الماء للفوق، وهذا يطلع الماء للفوق. ما كاينش كيفاش الماعن ما يقيسهمش الماء. عندنا هاد le panier supérieur réglable، شوفوا، تحبوا تطلعوه باش تربحوا هنا la hauteur، تحبوا تحبطوه باش تربحوا هنا la hauteur. خلاص كملنا مع الملح، كملنا مع le filtre، نرجعوا le panier تاعنا. كاينه حاجة très importante لازم تندار قبل ما نبداو نستعملو في la machine تاعنا، انه نديرو le réglage تاع عسر الماء. حاب يقول شحال عندنا le taux de calcaire في الماء تاعنا، ال réglage تاع عسر الماء وال réglage تاع اللماع. شحال، عطيني غير هذا، شحال la machine تاعنا تسحق من اللماع. كل واحد واش يحب la brillance. كاين brillance خفيفة ما تقنعوش، يزيد في اللماع، تخرجوا له وتشوفهم فيه. وكان اللي brillance خفيفة تكفيه. ما نخلوش حتى يخرجوا كاع يتيك مضبين flou، mais نديرو une quantité تاع اللماع. Alors pour عسر الماء لازم نعرفوا حنايا le taux de calcaire في الماء تاعنا شحال. كاين des machines يجي معاهم هذا le testeur، كاين des machines يجي معاهم، كيما هذا يجي معاها le testeur. C'est quoi هذا le testeur؟ تحكمي هاد la bandelette، هاي عندك 0 75 125 250 375. نحكم هاد la bandelette، نديرو شوية ما في كاس، نكبوها الداخل، نشوفوا. وراهم les carrés كاع اللي تبدل لونهم. الا تبدل اللون حتى ال carré cinquième، حاب يقول عندنا vraiment le taux de calcaire il est élevé، donc نطلعوا في la consommation تاع الملح. ويلا طاح في ال troisième، عندنا احنا اصلا في le réglage عندنا 1، 2، 3، 4، 5. الا قعد زرق الاول برك، ça fait que ما كاش كاع ال calcaire، الماء تاعنا هايله، eau de source، الله الله، حاطه مديه حاطه مديه. ولا طلعت 75 ديروها في ال H1، ولا طلعت 125 ديروها في ال H2. دوك نوري لكم directement باش تفهموني. هاي لك، نشعلوا la machine تاعنا، سامحوني برك. شد لك. نشعلوا la machine تاعنا s'il te plaît. نشعلوا la machine تاعنا. هاي ليك كيفاش نريقليو عسر، كيفاش نعرفوا. Très bien. كيفاش نعرفوا عسر الماء؟ نروحوا نكليكيو هنا ونكليكيو هنا. ها شوف، نطفوا la machine تاعنا، نعاودو نطفوا la machine تاعنا، نعاودو نكليكيو هنايا في ال bouton اللي نشعلو به وال bouton هنايا. شوفوا en même temps. انا دير هكا باش تباني. باش ما نغلطهمش. ايوا هكا تباني بيه. وين نشعلو plus هذه اللماعه. هذيك اللماعه. H، voilà. Donc نكليكيو على ال on، on off تكون طافيه، نكليكيو على on off وعلى هنايا مع demi-charge اللي مكتوب en français يسيبها demi-charge، اللي مكتوب en espagnol يسيبها media carga. هذه media carga، يكليكي على ال on هنايا ويكليكي على ال media carga en même temps، هكاك يخرج لنا هنا H2. كيفاش يبدل H2؟ حب يقول الماء تاعو زرق حتى ل 2، حتى ل 75 هنايا. La bandelette تاعو زرقت حتى لهنا، حب يقول deuxième degré H2. لو كان زرقت حتى 125 نروحوا ل H3. كيفاش نروحوا ل H3؟ نكليكيو على inicio، هذه initialiser تصيبوها en français initialiser ولا inicio ولا départ différé، تصيبوها départ différé. هاي ليك تصيبو H3، شعلت لنا حتى زرقت لنا حتى ال quatrième carré. نروحو درنا لهم باش يشوفوا H4، هاي تبان. نروحو H4. كيفاش نطلعو؟ نطلعو بهذا ال bouton H4. طلعت لنا ال maximum حتى لل cinquième carré، نروحو H non، عندنا 4، c'est vrai 4، le 0 il est neutre، 1، 2، 3، 4، maximum 4، donc 1، 2، 3، 4. هنا تحبسي في le degré تاع الماء تاعك. Admettons الماشينه تاعك ما جاتش معاها هذا le testeur، c'est pas grave، ديري le premier test تاعك بال H1. الا خرجوا الماء الكيسان تاعك، surtout في الكيسان تاع الزجاج transparent، تشوفي شوية مضبين، كي شغل يخرجوا شوية مضبين ما يبرقوش، زيدي la prochaine utilisation طلعي H2، يبدا ينقص الضباب، mais c'est pas vraiment la perfection، طلعي H3. Tiens، H3 تقولي لي c'est bon، mais يخرجوا لي ملاح، خلاص احبسي في ال H3. Même الا ما عندكش هاد le testeur، c'est pas grave، testez à plusieurs reprises. زعما ديري H1، خصلي ما خرجلكش le résultat، حبيتيه H2، راني نفهم. آه. H2 خرج لك le résultat قريب باش راكي حايبه، زيدي H3، normalement طيحي في la perfection. هذه فيما يخص عسر الماء، le réglage تاع عسر الماء. Deuxième chose نديروها، c'est le نطفوا la machine تاعنا، le réglage تاع اللماع، شحال راكو حايبين le taux de brillance تاع الماعن تاعكم يخرجوا. نكليكيو على on off هنايا ونكليكيو على multizone ولا multijet، ولا en français تسيبوها multizone ولا en espagnol zona dual. Donc نكليكيو هنا وهنا en même temps. هاي لك تخرج لنا L، L pour اللماع comme par hasard و H pour عسر الماء. Donc اللماع هنايا محسوب اللماع يتكونسوما شوية زيادة 2، نحبو نزيدو في la consommation تاع اللماع نروحو 3، نزيدو encore زيادة نروحو 4. Mais هذه يفهموا، سمحي لي، باللي هذه هي اللي يبدلوا بها كاع. هاو le bouton اللي نقدروا نريغليو به كي نكونوا في ال programme هذا، ماشي en temps normal، ماشي في les programmes الاخرين. كي نكونوا نحب نريغليو عسر الماء ولا اللماع، هنا وين نقصوا ونزيدوا، هاو ال bouton وين نقصوا ونزيدوا في la consommation تاع عسر الماء. هاي 1، 2، 3، 4. سيو كيف كيف، ماشي عسر الماء، استغفر الله، اللماع. سيو كيف كيف، سيو في ال1، الا خرجت لكم la brillance تقنع، c'est bon، حبسوا في ال1. ما قنعتكمش زيدوا 2، قنعتكمش زيدوا 3. Mais bon، faut pas aller. تقنع normalement 2 3 c'est bon تقنع. après هكا حيبه الله الله يقولوا لك مراية ديري 4. الله يسلمك. alors voilà donc خلاص رجلينا عسر الماء، رجلينا اللماع. دوكا نبداو نغسلو في المواعن. واش لازم لنا كي نغسلو المواعن؟ déjà la première des choses نحطوهم داخل la machine. كيفاش نحطوهم داخل la machine؟ نحطو essentiellement فمهم مكبوب للتحت، لازم كاع فمهم مكبوب للتحت، كل حاجة فمها مكبوب للتحت باش ما يتركبش ما يتلقطش فيها الماء بزاف، وكل حاجة تتغسل سوا سوا. donc نحطوا الماعن تاعنا الداخل. deuxième chose هنايا هاوليك le compartiment تاع الماء اللي نهضروا عليه. نشرو اللماع تاعنا نكبوه هنا، نعمرو حتى يتعمر، يجي هذا le joint يغلق لنا هذا ال compartiment. هنا la pastille، غير la pastille اللي نستعملوها à chaque lavage، شغل الرغوه كي نكونوا حنا نغسلوا بيدنا الرغوه، la pastille باك نسحقوها chaque lavage. الماء يشد لنا plusieurs lavages، والملح يشد لنا على حساب le taux de calcaire في الماء تاعنا. donc نغلقوا هنايا le compartiment هذايا. خلاص ريقلنا الماء، ريقلنا الاخر. كاينه حاجة très importante، il faut opter pour des produits de qualité. يكذب عليك يقول لك كاع كيف كيف، ولا دير لك هنا liquide vaisselle، ولا دير لك هنا الخل، ولا دير لك excuse-moi دير لك هنا الخل، ولا دير لك هنا liquide vaisselle، تقول لك ما يخرجوا c'est normal معليش c'est pas grave. non ماشي كيف كيف. il faut opter pour des pastilles de qualité et pour le liquide rinçage de qualité، surtout هذا الزوج باش يخرج لك le résultat كيما كي حايبه. تغلقي la machine تاعك. دوكا انت واش درتي الداخل؟ admettons تروحي programme automatique. programme automatique لاش يصلح؟ هاوليك وراهو يصلح كي نديرو معن، هامليك معن ما يكونوش شاده فيهم الماكلة ولا بايتين ولا ناشفين ولا الماكلة فيهم بزاف، يكونوا vraiment مسخين d'accord، بصح الماكلة تاعهم ماشي شاده بزاف، ماشي ناشفة بزاف. نستعملو programme automatique. واش يصرا في ال programme automatique؟ يلحق حتى 50 degrés وي consommer 11 لتر تاع الماء في ال programme automatique. la durée تاعو initiale 3h15. donc الا حبينا نزيدو في ال séchage، نزيدو ينشف مليح الماعن، نزيدو ال séchage هنايا، هاو راهو ناكتيفيوه زيادة يولي alors automatique ماكتيفي، وزدنا معاه le séchage. نحبو زعما par exemple ناكدو على la pression على ال panier التحتاني، la pression نحبو ناكدوها على ال panier التحتاني. واش نديرو؟ donc نروحو اوتوماتيك، نديرو ال séchage ونزيدو هذه demi-charge. واش حاب يقول demi-charge؟ حاب يقول وراو ال panier اللي هو معمر، ال panier الفوقاني كي تندير لك flèche الفوقانيه حاب يقول ال panier الفوقاني هو معمر، وكي تنديكي لك flèche التحتانيه حاب يقول ال panier التحتاني هو اللي هو معمر. هنا باش la machine تاعك تعرف كاش وين تحط la pression تاع الماء، ما تحطهاش partout ولا تقسمها، تحط la pression تحت وتنقص la pression الفوق. هاي علاش تصلح هذه par exemple. عندنا هذيك تاع تنقص لنا الوقت، نكليكيو عليها ينقص لنا الوقت. ننقصوا un programme في الاوتوماتيك، لا لا automatique parce que هي تريقل وحدها. نروحوا ال programme intensif. intensif وقتاش نستعملوه؟ نستعملوه كي تكون عندنا ماعن خشان كصارا والمقالي وتكون شايده فيهم الماكلة ناشفة ولا مسبك ولا شايده vraiment فيهم الماكلة، parce que la température تاعو تلحق حتى 70 degrés وي consommer الماء un peu plus. نقدروا نزيدوا معاه le séchage، كيما نقدروا سامحني بك نقدروا نخيروا le panier اللي رانا مشارجينو كيف كيف نقدروا نخيروه، ونقدروا نديروا تاع يخدم من الفوق ومن تحت كاع les jets d'eau يخدموا، معناتها يتاكسيونا et la douchette et هذا ال jet d'eau et ال Quadiwash تحتاني. حاجة très importante ما قلتها لكمش، كي تحطوا المواعن تاعكم اول حاجة قبل ما تغلقوا الباب روحوا لهنايا دوروها، ما تكونش حارصه كيما هنا عندنا حنا اللي هي l'emballage، لازم هذه الدور ما تكون حتى حاجة حارصه فيها، وهذه الدور ما تكون حتى حاجة حارصه فيها، parce que الا كاين طنيجره ولا مغرفه ولا فرشيطه شاده كي الدور rapide تتكسر، ولا تكسرت مشكل. donc il faut vérifier بلي la rotation راهي libre. فهمتي؟ لازم يحطوا الماعن سوا. خلاص نجيب لك واحدة ريما. فهمتي مليح؟ donc tellement voilà. تفهموني، حندي معايا وحده للدار. هاي لك intensif، فهمتكم، حاجة خشينه ومسبكه يابسة الماكله، واش نقول لكم. طناجر par exemple. délicat تاع صوالح، حاجة رهيفه كيما هذيك la vaisselle اللي فيها ال motif doré argenté ولا الكريستال ولا هذوك les coupes اللي تحبيهم، هذوك تجبديهم من l'argenterie، حسنا فيسنا غير للعزيز، هذوك تخافي عليهم، تغسليهم بال programme Delicado parce que déjà la matière elle est délicate، ويلزم تغسليهم فم فم، ما تخليش حتى تيبس فيهم الحاجه، لا داك ال flan يلبس ولا هذيك la mousse chocolat تيبس، لا لا، يلزم tout de suite يتحطوا داخل. عندنا le mode économique. économique يطول un peu plus، بصح il prend plus de temps، donc le moteur يمشي في غرضو، يعمر الماء في غرضو، يشلل في غرضو، ينشف في غرضو، donc ي consommer beaucoup moins. شوفوا تحت éco واش مكتوب aclarado. aclarado en espagnol معناتها rinçage. عندنا معانا حابين نشللوهم برك، ماناش حابين نغسلوهم tout de suite، justement pour pas avoir à opter pour le programme intensif. نقعدو مكليكين 3 secondes، تسمعوا هذا le bip، يروح لنا هاوليك تاع تشلال فيه 18 minutes. ال programme يتشللوا مليح ويقعدوا داخل la machine، ومن بعد كي تزيدوا تعمروها davantage، vous lancez un lavage complet avec une pastille، وي consommer لك الملح وي consommer لك le liquide rinçage. économique و 3 secondes، سامحوا، 3 بليده معروفة ب les motos، on s'excuse. مع هذا تاع تشلال. turbo، turbo كي تكوني مسحقيه الماعن تاعك rapidement، 59 minutes، هذه توربو. شوفوا تحت توربو واش مكتوب، مكتوب اكسبريس. لو كان on maintient 3 secondes فوق توربو، شوفوا واش يصرى، تروح لنا الاكسبريس فيها 38 minutes، معناتها ça va encore plus vite. mais quand on opte pour ces deux programmes، يلزم الماعن تاعنا يكونوا حاجة خفيفه، ماشي الماكلة لاصقه والماكله بايته والماعن مسبكين بزاف وكاع، non، هذو تاع vraiment حاجة خفيفة تاع هذيك دقيقه، حبيتي تليكيديهم باش تليبيري، تخرجي كي sûre باللي ماعنك راهم قايه. هذا le programme c'est quoi؟ هذا ماشي programme، هذا شغل dossier. هذا ال dossier واش يدير؟ نقدروا نتيليشارجيو فيه des programmes من l'application اللي بروبوزيوها LG par rapport à ce modèle، parce que هذا le modèle il est connecté. نطلعوا des programmes زيادة اللي نقدروا نكسبلواتيوهم ولا نبروغراميوهم كيما نحبوا حنايا، فيهم séchage، ما فيهمش demi-charge، تخدمي دير ال programme تاعك وتنجيكتيه هنايا. نكليكيو عليه يدير لنا P1. نحبوا نبدلو زعما P1، انت عارفه واش تيليشارجيتي في ال P1، تحبي تروحي ل P2، تكليكي toujours هنا P1، نعاود نكليكي عليها P2، هاي تروح لنا ل 2، programme 2 اللي تيليشارجيناه، programme 3. donc نشوفوا شحال on a droit، combien de programmes؟ 6، 7، 8، 9، 10، 11. شوفوا شوفوا، on a droit 12 programmes supérieurs. حنا هنا déjà رانا في 12 programmes، نقدروا نزيدوا 12 programmes واحد اخرين اللي انت ديفينيهم كيما تحبي. نطلعوهم بالويفي. نطلعوهم بال wifi parce que c'est un modèle connecté. Oui، ça c'est un modèle connecté effectivement. voilà، هنايا فهمناكم. هنا باش تخيروا تاكتيفيو كاع les jets d'eau اللي اكزيستيو الداخل، هنا باش تخيروا panier الفوقاني ولا التحتاني، هنا تنقصوا في la durée تاع الوقت، لا لا، هنا تنقصوا في la durée تاع الوقت، pardon، هنا يزيد لك في ال séchage، وهنا ديروا départ différé، تريغلي la machine تاعك تبدا الغسيل وحدها. شوفوا، نطفوه، نعاودو نشعلوه، نروح ال programme راني حابة نقول له économique، ونقول له بصح ما تبداش تغسل tout de suite، بدا الغسيل dans ها هي 1 heure، 2 heures، 3 heures، 4 heures، انا واش نحب. قال dans 6 heures بدي تغسلي، ندير start، نغلق la machine تاعي، ما تقلعش tout de suite، تقلع dans 6 heures، فهمتي؟ départ différé، تقلع dans 6 heures. عندنا حاجة واحدة اخرى هنايا، intensivo، فيها كتيبة تحتها، هاد الكتيبة معناتها machine care. واش معناتها machine care؟ معناتها la machine تتنقى هي، ماشي تنقي لك الماعن، خلاص تكره من الماعن، تقول لك دوك انا دالتي نغسل. تقعدي مكليكي عليها 3 secondes، 3 secondes، voilà، فيها 1h23 l'auto-nettoyage تاع la machine وحدها فارغه، تتلونسا مرة في الشهرين، مرة في 3 شهور تلونسي هاد l'auto. اصلا تنديكي لك هنا le besoin، عندنا هاد l'indicateur ينديكينا le besoin بلي la machine هذه elle nécessite un lavage approfondi تاعها هي. donc نلونسيو هاد le programme لو من تحت. كيفاش نديرو؟ نكليكيو 3 fois 3 secondes على le programme intensif. ça c'est pour machine care. عندنا هنايا، شوفوا. هنا عندنا هاد les deux programmes reliés par bloquer les programmes. هاهي bloqueo de panel، هذه en espagnol. واش نديرو؟ زعما بروغرامينا نكليكيو عليهم في زوج، هاي ليك pendant 3 secondes. واش يصرى؟ شوفوا، اي تاكسيونات ال cadenas، هاي مكتوبة CL، معناتها clé، معناتها les programmes تاعنا راهم verrouillés. يجي واش يجي، دوكا تكليكي ما يصرى والو، ها ما يصرى والو، ما يتبدل حتى programme parce que راهي verrouillée. donc يجي un enfant ولا انت تجوزي تيريغليها par erreur ولا ما تتيريغلاش. Top ساره، قالت لك top. Lave-vaisselle LG هذا il est révolutionnaire vraiment، شباب بزاف niveau programme، il est très pratique، il suffit برك الواحد يفهمو. On a fait en sorte d'être le plus simple que possible. والله بسطنا لكم فيه بزاف، قرينا عليه longtemps باش نفهموكم فيه. ان شاء الله تكون عجبتكم la démonstration. هاوليك وين راهو disponible عندنا، راهو سومه تهبل، سومه vraiment شابه بزاف، ما تلقاوش جهة اخرى. On est sur le produit européen، تمونطا في l'Europe و تمبورتا sous emballage، donc on n'est pas sur le produit local. مرحبا بكم، اللي يحب يستفسر عليه زيادة يعيط لنا في numéro التليفون تاعنا 06 59 12 97 21. دوك نروح ليسرى يتسنى فينا يدير لكم. يعطيك الصحة فتوح، راني شفت ال commentaire تاعك مع كريمه، يعطيك الصحه، ولا غير الحمد لله يا ربي. حوس عليك. ميرسي. قالت لك واش ريما ريحت شويه. Ah oui، c'est vrai، parce que j'étais malade. ماشي، دوك نروح عند يسرى يتسنى فينا من المقبل. دارت لكم une très très belle démonstration، ودارت لكم vraiment une très très belle surprise في الروبو اللي حتبروبوزيه لكم. سامحني monsieur، ال robot اللي حتبروبوزيه لكم حدير لكم فيه un prix imbattable, imbattable, vraiment مريباتو pour tous ceux qui vont passer commande pendant la démonstration. معناتها في ال live تاعنا اللي يجوز la commande pendant la démonstration، عندنا les 10 premières pièces، les 10 premières commandes يدوه بسومه تهبل. وين راهو le robot؟ ها وليك le robot، انا حندير لكم عليه la démonstration اليوم. شوفوا، هاي la référence تاعو، ان شاء الله تكونوا رحتوا ضربتوا عليه طله. شحال راهو يدير؟ Pas moins de 6000 دينار، ما تصيبوش تحت 6000 دينار. حنا دوك نديرو لكم فيه سومه spéciale متتبعين تاعنا. شوفوا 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 الزروديه، وشنو هذا؟ les amandes effilées، الله الله، شوفوا واش جابت، هاوليك الحشيش اها. يضلوا يعاونوا فينا في والطب ايه. ويضلوا دائما عندنا des commentaires positifs ويطلعوا لنا بزاف ال moral بهم. ماشي نكارة خير، ماشي نكارة خير. عطيني شوف طابليه تاع الشغل، طابليه تاع الشغل personnalisée s'il vous plaît، très important. يسرا تخرج لنا بواحد الخرجات. هاي ليك طابليه تاع الشغل تاع كنزي، جبت لكم هذا le robot. شوفوا، حندير لكم démonstration، تبعونا وما تروحوش parce que السومه اللي حنديروها لكم فيه والله والله ما تصيبوها، تهبلوا تهبلوا تهبلوا. ثم اقعدوا معنا باش اللي تحب تبروفيتي بالسومه هذه تخلي تليفون في يدها، تفورمي ال numéro تاعنا، تستنى غير وقتاش نمدوا السومه وتبدا تعيط. ال numéro تاعنا 0661 70 30 15. اللي حاب يكوموندي هذا الروبو يعيط في 06 61 70 30 15، 06 61 70 30 15، اللي يحب يبروفيتي بالسومه تاع la vente flash تاع الروبو هذا اللي حنديروها دوك. قعدوا معنا، دوك نمدوا لكم سومتو pendant le live. هاد ال Bosch، ال hachoir Bosch بزاف شباب. Déjà la couleur تاعو كاع نحبو الغوج، كاع نحبو هاد la couleur rouge. En même temps جاي الموتور تاعو حاجة سهله، ماشي كاع compliqué، ماشي كامل compliqué. انا شوية طويلة par rapport صابرينا شويه، ماشي حاجه. تما دائما نتعذبوا في les vidéos، les lives، هي تقولي حطي وانا نطلع. عندنا الموتور تاعو يجي وحده و en même temps ال câble تاعو يدور كامل. فتوح لك الله يبارك على الحطه، راكي دايرة بلاطو culinaire. مرحبا بك. عندنا même ال câble تاعك كي يدور، باش ما يبقاش à chaque fois وين يترى مالك، داروا له لهنا attache يحكم لك الكابل باش ما يبقاش رايحة droite à gauche. Voilà. فيه، شوفوا، فيه deux pièces، ال bol وال moteur. عندك دائما هاد ال couvercle، شوفوا شحال شباب. هذا séparation باش الموتور تاعك ما تشمخيه، ما يتوسخ، ما يتخسر، ما يصالو والو. شوفوا. عندنا هاد الحاجة طرش، كاين هذا l'isolant باش ما يطلعش تطرش في الموتور، هكا يدوم لك يدوم لك يدوم لك يدوم لك. شوفوا شوفوا، سامحوني، on est sur un produit شباب بزاف. عندنا lame تاعو فيه deux lames، يرحي لك très très bien اللحم، اللوز. يرحي كل. شوفوا، جبت لكم اللحم وجبتو باش تبروفي لكم بلي يرحي كلش، بلي صح يرحي. وعندنا فيش حاجة شابه في les hachoirs، دائما يكون منايا كاين vis. هذا ما فيهش vis، شوفوا بلاستيك. تابع ليه directement. تما ما تخافيه يتكسر لك، ما ال vis يتصدد، تولي ما تقدريش شوفوا. ديري اسمي بال hachoir focus. تاعك. هاوليك تبع بزاف ليه هاي. directement ها. والحاجة spéciale اللي في هاد ال hachoir، c'est que فيه هاد ال disque باش يطلع Accessoire. لك المايونيز، يطلع لك chantilly، crème au chocolat، n'importe quelle crème. وال bol تاعو ما هو كبير ما هو صغير، شوفوا شحال شباب، متحوف منها ومنها يدير لك vraiment quantité تقنع. وبزاف rapide. دوك نورو لكم ها، كيفاش نرحيو تحط فيه. الموس. الكاوكاو. تحطوا شاكو، ماشي اللوز. ماشي اللوز. معليش. كاوكاو. ال budget مازال صغير، كي يكبر ال budget، كي يكبر ال budget نديرو ال pistache. voilà، نديرو pistache على ضربه، ni لوز ni جوز عندنا. وسمحوا لنا، هذه violet ماشي. ماشي assortie، خاطر عطاتنا ماما ما بعثنا les spatules assorties، اللي ما عرفناش les spatules assorties روحي. خصتنا ديك spatule صغيرة يا طاطا، ها شوفي كبيرة هي تجيني. راحي. عندنا الكاوكاو كاين تحبوا بزاف ناس. petite quantité، تحبوا grande quantité، يرحي لكم quantité صغيرة ويرحي لكم quantité كبيره. quantité تجيريوه كبيرة. كيما تحبوا. كاين بزاف ناس تقول لي تجي الريحة. تحوس على ال hachoir وتقول لي اني حايبه hachoir اللي concasser الكاوكاو واللوز، ماشي يرحيه لي بودر. هذايا يرحيه لك poudre وي concasser. كيما تحبي انت تجيري le taux de hachage. اجري جيبي لنا la rallonge، اجري. شفتو؟ اجري. la اجري. rallonge نسيناها ها. اجري جيبي لنا la rallonge. alors نفهمكم برك، شوفوا برك la forme تاعو تفهموا. شوفوا تحت هاي. جاي ضيق ويبدا يعرف pourquoi تحطوا une petite quantité تتلايم تحتها، ما تروحش غير في القاع، donc تتلايم، donc تترحى مليح. ام بداو يعيطوا commander، واجري اجري. ومن بعد يبدا يعرف من الفوق على حسب la quantité اللي راكم حين تحطوها. هذه مسكينه بنيتها، ها هاي ما عرفتش البخير. هاي تعيط بدات. دات confiance فينا totale. alors voilà، نوردين صبرو، ياك سيتيه، ياك معناش انا بصح نهضروا. هايا très bien، هاي تقول لك j'aime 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 j'aime. donc voilà، حنسيو avec une petite quantité، حنا نجيريو le concassage كيما نحبو. نحبو نريحوه شويه، نابيو شويه، نحبو نريحوه كود ما الشاطره. هي صوبت لنا l'honneur ريما. امي عيطوا وقيلا بيكوموندي، والله شوفي قولي لهم مازال، قولي لهم حتى نانونسيو le prix. voilà، donc شوفوا. دقيقة مدام، راني نسمع فيك bien، pardon. قلت لك حبيت نكوموندي هاد ال hachoir راكو دايرينو en ligne. ايه راكي rapide madame، عندها تاع TGV. شوفي مدام، غير نانونسيو le prix تاعو لا راح نديروه le prix، بخاطش نديرو فيه un prix promotionnel، هو سمتو دوكا. donc غير نانونسيو le prix promotionnel عاودي عيطينا، بصح كوني شاطرة كيما دوكا، parce que كاين 10 pièces. مع 10 محسوبين مدام. صح. يعني مدام. مع الاولى نحطوا لك حتى de côté. عندك في هاد مرحبا. ال hachoir. تبعي ال live ودوك نعاودو نعيطوا. في هاد ال hachoir تحبي تاخذي منها باش ترحي جوغ. شوفوا واش يدير، اي تابوي بركة، نحيت يدك، ها شوفوا نابوي برك، هذا ما كان poussoir، ها نابوي برك، شوفوا ما في حتى قفله، ها وتجيري وانتوما. شوفوا ها شوفوا شوفوا. عندنا petite quantité، والله العظيم quantité petite quantité. صغيرة. تجيري واحد كيما تحبوا، تحبوه concassé، تحبوه مرحي زياده. حنا دوك درناه تقوش concassé، نحبوا نرحوه زيادة c'est possible. ها نحو كاعتك، tu vas tout remettre. هكاك نعاودو نديرو الموس تاعو. انا خلولي واحد ولا عيطي عيطي. ما قلت لكم على بالك. ma vie est belle، راكم منورين. الله يسلمك مدام، الله يسلمك. قاعدين معنا، كاينه offre vraiment très intéressante في الغوبو هذا اللي كي تشوفي فيه، هو سومتو 600,000، بصح نديرو لكم فيه un prix vente flash spécial للمتتبعين تاعنا هذوما اللي راهم فرحينا à chaque fois يكونوا معنا. حنديروا لهم un prix spécial ليهم، prix imbattable، والله العظيم غير يهبل يهبل، ما تصيبوش، impossible ما يجيش في مخكم. donc اقعدوا معنا الى 6000 دينار هو actuellement. اللي حاب يشري زعما hors live، اللي تجينا juste يخلص ال live تجينا، ولا غير يخلصوا les 10 articles. راني نهضر. نقصروا. راني نزكي على بناتي، نهضر معاكم وما يتقلوا قدامي. قلت لكم اللي يخلصوا هاد les 10 premières pièces اللي انا دايرينهم spécial بال prix هذا spécial، يعاودوا لي لسومتو القديمه. alors voilà، نعاودوا نرجعوا الموس تاعو. الموس تاعو. عندنا واش راكم حابين؟ زروديه، بصل. جبت كيلو بصل. لحم. ترحيهولي باش ندير غدوه الرشته، ما حبيتيش ترحيهولي. نرحيهولك، هذا ما روح كان. روح. ما نسيوش بالبصل من آه. بعد خليه. ايه، بصل l'an dernier. اه، نديرو زرودية، راح. voilà. Alors نقرا لك شوية les commentaires. اه، يا قراي. امي طاقيو، dommage انا بعيده. ساره هبه، وش علينا؟ نجيبك طريق اختي، نهار نجيبك طريق اختي، مرحبا ونتهلاو فيك. Le numéro téléphone تاعنا 06 06 61 70 30 15، 06 61 70 30 15. ماركيوه في التليفون وشدوا يدكم فوق ال bouton تاع l'appel parce que والله العظيم ما تلحقوا. غير ما تلحقوا. 10 pièces برك، 10 pièces حنديروا فيهم un prix ماشي imbattable، inimaginable. Alors غير قاعدوا مبرشين معنا، مازال تكوموندي. لا لا، مازال ما نديرهاش le prix مازال. انيسات اللي حنبدا. هاي يا روحي، بسم الله، هاي هاي زروديه عاصيه، هاي شابه، الله الله، حمراء. قولي نضلوا نرابيو فيها. خلاص، جوج مرات ترحات، شوفي شوفي، والله غير ترحات. Oh là là. En deux coups، en deux coups. ال prix تاعو. Elle a appuyé deux fois برك. والله كامل ما عيطوا. appuyات deux fois برك. ها. شوفوا، دارت جوج مرسوات، ما عمرتهاش كامله، لو كان عمرتها c'est encore mieux. 10 حبات. Plus كاد la quantité، plus le HH يكون مليح. ها ها le résultat سيداتي، ها. Alors خليهم باش يتعمروا، لازم شوفوا هذا le robot اللي راكو تشوفوا فيه سمتو 600000. Roulement tambour، رانا رايحين نبروبوزيو لكم اليوم à moins de de 50%. راهو فيه une remise moins 50%. حب نقول او بنص سومه، ماشي 600000، 300000. يا نسا عيطوا، يا نسا عيطوا عيطوا. هاي الاولى، شكون الاولى؟ كنزي سلام. روحي باش ماركيها ب numéro التليفون تاعها. ايا، une pièce راحت، تم قعدوا تسعة mesdames، تسعة mesdames، تسعة mesdames، تسعة mesdames. شكون اللي يلحق الاول؟ هم قعدوا 9 pièces mesdames، 9 pièces، 9 pièces. هاو deuxième appel، deuxième appel، deuxième commande. قعدوا 8 pièces، 8 pièces mesdames. هيا كوموندي. والله 3000 دينار، 3000 دينار، 3000 دينار، 300000 au lieu de 6000 دينار، 3000 دينار au lieu de 6000 دينار. روبو يهبل يهبل يهبل، شوفوا شحال شباب و Bosch، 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 c'est de la haute gamme. انا في robot vraiment شباب بزاف. سميه خرجاني، عيطينا سميه، عيطينا عيطينا باش نشدو la commande تاعك، ماشي هكا. Vous nous appelez sur le 06 61 70 30 15. عيطينا. Troisième appel, trois commandes, trois commandes, قعدوا 7 pièces، 7 pièces à 3000 دينار. Profitez، والله العظيم غير تهبل. C'est un robot، c'est une offre تهبل. À 3000 دينار عندكم روبو بسومه تاع la camelote اللي تتباع برا. عندكم un robot Bosch، Bosch mini hachoir، تخدموا به كلش، la chantilly، la mayonnaise، les hachoirs. 3 pièces. قالت لي لازم نجي عندكم. وين؟ ايه، تجي خير، يعني كان تجي خير. Troisième commande. آيا، قعدوا 7 pièces، 7 pièces، 7 pièces. Profitez. Profitez. عندك double appel. ندير لك حبه de côté ولا sûr parce que 10 حبات. Double appel عندك. لي راهو. اي بال double appel، ريما راهم يعيطوا، راهي بال double appel، ماهيش لا. لا لا، مدايره. ما طوليش بزاف معاهم. Si elle est intéressée على بالها واش فيها الاخر. 3000 دينار هذا le robot، 3000 دينار، بوش تاع 600000. عندنا راهو ب 3000 دينار. وراهي الحاجة الشابة في هاد الاشواق. شوف. يطلع لكم الشونتيي. اون باي لاسان 300000 au lieu de 600000، راهو 3000 دينار. اون باي لاسان، تحبي تكوموندي عيطينا في التليفون 06 61 70 30 15، 06 61 70 30 15. Oui madame، مرحبا. 6 pièces، قعدوا 6 pièces، راحوا اربعه، راحوا اربعة mesdames، راحوا اربعة mesdames، راحوا اربعه، راحوا 4 pièces، قعدوا 6 pièces، قعدوا 6 pièces. Profitez، والله العظيم c'est une offre غير هايله. لو كان انا مانيش في ال live كان عيطت كومونديت، والله انا كان عيطت كومونديت. ديت واحد السمانه اللي فاتت، ليلى ملوكي، بصحة ولا هنا، بصحة ولا هنا اختي، تهناي به ان شاء الله. Numéro فاطمة 06 61 70 30 15، 06 61 70 30 15. شوفوا la chantilly، دارت كيلة حليب، كيلة تاع la poudre chantilly، هاي ليك كيلة حليب، كيلة تاع la poudre chantilly، هاي ليك. شوفوا شوفوا ضربته. ضرباتو. حبست. ضرباتو 5 secondes. شوفوا 5 secondes، ضرباتو 5 secondes. شوفوا la chantilly. شوفوا طلعت هذيك mais c'est ال chantilly. incroyable والله غير هاد top. ال chantilly genre سيينا في هاد ال hachoir. top، خدمنا top، top، به top. وعندنا confiance فيه، mais انا وصابرينا كنا خايفين يا كنا اما بالك خايفين، ما قلت تطلعش لها لو الشونتيي. كان ندير هادينا في ال live يخا تبهديله يخا. هيا صبروا نور الدين، قعدوا 4 pièces، 4 pièces، 4 pièces، 4 pièces، profitez، 4 pièces، قعدوا 4 pièces، 3000 دينار، 300000، 300000، 3000 دينار، 3000 دينار au lieu de 6000 دينار. هاي وحده شراتو علينا ولا غا شراتو علينا ب le prix au juste prix تاعو، عاودت عيطت وكومونداتو ب le prix promotionnel. سنحي لك le disque هذا تاعي، تعرفيني نحب نلحس. بيها نحكي لك. استني تشوفي، ها انا دائما ديك الشونتيي. هادو انا نحبهم دائما، نديهم نقعد. Non non، c'est pour moi. Vraiment. حندبزو. هايل. انا ميغال. شوفوا شوفوا la chantilly، والله غير ضربتها 5 secondes، 5 secondes طلعت، 5 secondes طلعت. حنا باقيين بال batteur هذاك. اي قريب ميغال ترفد على التليفون. Non، c'est pour moi. Prends encore un peu، non، encore un peu. صح، هاي الاخر تاعي. Allez، هذيك ما تكفيش، زيدي خدمي لنا شويه. هذيك قعدت لنا كلها، زيدي خدمي لنا شويه. نزيد لكم، هذا ما كان. 3000 دينار، 3000 دينار. عيطوا encore، قعدوا deux pièces. عطيني répondez، عطيني répondez. قعدوا deux pièces، قعدوا deux pièces. Il a activé. يا خ ما يعيطوا والله العظيم. Allô، d'accord madame، d'accord. دوك نماركي numéro téléphone تاعك. جيبي. ماركي عندك، ماركي ماركي. عطيني، الو، عطيني اسمك، عطيني اسمك مدام. لازم تجي قبل نهار اثنين. اكتبي نجمه. خلي لك مدام، ما نطولش خاطر غير يعيطوا لي. اكتبي نجمه، هاكي ال numéro téléphone تاعها 05 54. هاكي s'il te plaît، هاو numéro téléphone تاعها. مسخروا بينا. عطيني حبة التالية، الحبة التالية هذه هي الحبة التالية، والله غلي ديتيها بصحتها الحبة التالية. شوفوا. مسكينه اللي عيطت la première fois. ايا c'est vrai. هكا مدام، خلي حبه. الحبة ولا عيطت التالية. la première fois ريما مسكينه. الو. ماركيت numéro téléphone تاعك عندك من Oui madame. ولا قعدت حبه وديتيها. الو. صح مدام، صح ولا لا؟ Allô، oui madame، صباح الخير. ما تعاودوهاش. الو. ريما اللي عيطت la première fois مسكينه اللي عيطت. إيه؟ قلنا لها عاودي عيطي. C'est pour commander، d'accord. اعطي اسمك. خلاصو مدام، خلاصو مدام، خلاصو، خلاص la quantité. ولا غير 10 pièces كومونداو كامل، سمحوا لنا، ايه سمحوا لنا، هم 10 pièces كومونداو كامل. شدي ال numéro téléphone تاعها s'il te plaît. خلاصو، قولي لها خلاصو هذه. أه والله ماني نسمح قولي لك. لها ولا غير خلاصو 10 pièces. اللي عيطت الاولى ولا مسكينه. يا خا ولا غير خلاصو، خلاصو 10 pièces، c'est la 10ème pièce. لا عندك التليفون. استناي ميغال. قولها ما تكوبيش، قولها ما تكوبيش. خلاصو، سمحوا لنا، ولا غير خلاصو 10 pièces. شوفوا، en espace de 10 minutes les appels، تقول les téléphones تاعنا، 10 pièces on les a écoulées à 3000 دينار. Mais نوعدوكم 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 بلي نديرو لكم. Voilà، ولا إيه. يحبوا هاد الا عجبكم ce genre de vente flash، ماشي مشكل، ديروا لنا في les commentaires باللي c'est des offres اللي يعجبوكم ونديروا لكم régulièrement. انا مديريش هذا العقاش. بنين ولا غير بنين. وديروا لنا régulièrement، نديروا لكم هكا des ventes flash، نخيروا un produit نديروا لكم عليه la démonstration. اللي يكون قريب. نديروا لكم عليه la démonstration. مرحبا بكم، اللي حاب يجي ياكل salade de fruits تاع يسرا يجي ياكلها. Oh là là، شحال c'est beau. Non، c'est pour moi. Donc vraiment عليها اللي طيبت. يعطيك نشهوك في الجنة سيتا، نشهوك في الجنة اختي. La moule à miel، تبعينا نهار اخر ان شاء الله يا ربي يكون عندك، mais faut vraiment insister. ان شاء الله la prochaine fois ندير لكم ثاني plus d'offres، و pourquoi pas في le même robot، parce que شفنا بلي الاقبال عليه كبير جدا. Pourquoi pas في le même robot، on va essayer de refaire la même. الله يعطيكم الصحه، يعطيك الصحه، شهيناكم في الجنه. شوفوا، درتنا salade de fruits ب la chantilly اللي طلعتها في الروبو هذا. S'il vous plaît، en 5 secondes la chantilly طلعت ويبست. شوفوا. والله العظيم غير جامدة. غير جامدة راهي. نطلعها بال batteur، نضرب نص نهار وانا نطلع فيها، من داك ما تنجحليش، من داك ما تنجحليش. عندنا واحد القطة لهنايا غير الدور راهي حايبه تاكل. واحد القطة راهي هنا، هاي ليك، شوف شوف هاد القطة حايبه غير تاكل بيها بوذنيها. Donc 10 pièces، سمحوا لنا اللي مازالوا معنا في ال live. نور الدين صبروا، عجبك الحاله؟ إيه كان زي غير كوليناه الا كل خطره نديرو هكا. نور الدين صبروا، نور الدين صبروا، قالت لك خطره نديرو لنا ما قعدش. كنا والله العظيم غير franchement ما على بالناش بليك ça allait vous plaire autant، mais on fera en sorte مع كنزي ندرسوا القضية هذه، وان شاء الله نديروا لكم pièces اللي كانوا معنا. ولا غير خلاص، وقولي لها شوفي تبعنا من بالك نعاودوها الخميس الجاية. Sinon بالك نعاودوها. قولي لها على جالك ندابسوا مع كنزي نعاودوها الخميس الجاية. على جالكم مدام، نتوما اللي راكم تعاودوا تنسيستي، وبالك مع ال gérant نزيدوا. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا. الى عجبتكم هذه الفكرة ولا هذه la proposition تاع la vente flash، oh là là، تاع la vente flash هذه نعاودوها لكم. On va étudier le sujet ان شاء الله مع كنزي ونديروا لكم كل خطره نديروا لكم des propositions، des équipements، نجيبوا لكم فيه des ventes flash. هذا الخطرة درنا لكم moins 50% في le robot mini hachoir تاع البوش، شباب بزاف هذا يصلح. La prochaine fois نشوف لكم حاجة شابه واحدة اخرى، et pourquoi pas نعاودوا لكم هاد la remise، نزيدوا لكم des ventes flash sur d'autres équipements ان شاء الله. هاد les démonstrations يكونوا عجبوكم فيما يخص lave-vaisselle LG QuadEwash، la dernière technologie، ou le mini hachoir تاع la marque Bosch. هذا le mini hachoir تاع la marque Bosch هذا vraiment دار حاله. Donc on va essayer نشوفوا ان شاء الله بالك نعاودوه لكم. 10 pièces، écoute، تعيطوا عليهم en espace de 5 minutes، même pas 10 minutes طاروا 10 pièces. سمحونا اللي عيطوا وما حكموناش ولا كنا en attente، سمحونا اللي كانوا حايبين وما لحقوش عليه، mais نوعدكم ان شاء الله نعاودوا لكم ce genre de promotion ولا de vente flash ولا d'offre régulièrement ان شاء الله. تبعونا spécial les lives تاع صابرينا ويسرا، تبعونا les jeudis، votez jeudi الخميس l'affaire، نهار الخميس. خلوكم من ال live تاع ريما، خلوكم من ال live تاع هند، تبعونا بالخميس، عندكم l'affaire بالخميس. C'est des démonstrations، c'est des offres كيما راكم تشوفوا فيهم.